هوريلك اللحمه المفرومه ازاي تكتريها وتخليها الضعف. زي ما انتم شايفين كده السبع صوابع كفته الكبار دول معمولين من 200 جرام بس لحمه، مش مكمله ربع كيلو لحمه مفرومه حتى. تعالوا اقول لكم ازاي. شايفين اهي اللحمه قدامكم، هم 200 جرام قليله جدا زي ما انتم شايفين. كترتها ازاي بقى؟ ومش اي حاجه تتحط عليه، حاجات معينه. الحاجات دي بالذات بتاخد طعم اللحمه، والتوابل بتبقى كانها لحمه يعني. ما تقوليش ان هي متزوده حاجه. عندي بطاطسايه وسط كده، مش كبيره قوي ولا صغيره قوي، وعليها كمان بقى بصلايه نبشرها كده، بصلايه صغيره كده نبشرها برده بالمبشره بتاعتنا. وكمان بقى ايه، فلفل انا حطيت بارد على حار كده ميكس. انتوا ممكن تحطوا بارد بس لو عايزين تعملوا ميكس زي ما انتوا عايزين. طبعا شفتوا الرغيف، نص رغيف بلدي اللي هو العيش الصغير ده، نص رغيف بلدي حطيته في ميه. النص رغيف ده برده هيزود معانا وبياخد يعني من طعم الكفته. والله ما تحسي ان انت حاطه اي حاجه، هي تحسي كلها صافي لحمه وتبقى طعمها حلو جدا. الفلفل بس احاول انعمه كده. وبعد كده بقى هعمل ايه، هاتي العيش كمان عليه، ايوه كده هتطلعيه بقى. انا سايباه بقاله نص ساعه كده في الميه، فخلاص بقى ايه بقى، خلاص زي ما انتم شايفين مهري كده. وافركه بايدي كويس ناعم كده. انا لسه هفركه تاني وهنعم كل الخضار والحاجات دي مع بعض. ما نحطهاش على اللحمه على طول، نحطهم الاول مع بعض كده. بصوا بقى الخطوه دي مهمه جدا عشان تديكي نكهه اقوى واحلى جدا. هتحطي الاول فلفل اسمر وتوابل لحمه، لو عندك ما عندكيش خلاص ماشي نفسك بالفلفل الاسمر بس عادي، وشويه ملح بقى. وبعد كده افضلي بقى عجيني كده في المكونات دي مع بعضها. الخطوه دي بالذات بتزود النكهه كده وتظهرها بجد. وطبعا اوعي تنسي تحطي معلقه صغيره بيكنج باودر، بتخلي الكفته حلوه وهشه كده، مش مكتومه كده، لا بتخلي الكفته في حته تانية خالص. ونعجن بقى كويس يعني. بصوا عايزه المكونات دي تمتزج جدا. بعد التسويه هتلاقي بجد كانها لحمه مفرومه. شايفين بقى كميه اللحمه، احنا الاول كانت حته صغيره كده في نص الطبق، دلوقتي ما شاء الله بقت الضعف. فانتي لو عملتي ربع مفروم هتلاقي نص مفروم. اللي عملتيه نفس الطريقه بتاعتنا دي هتلاقيه بقى نص مفروم كده بقدره قادر. عملتي نص هتلاقيه كيلو. هي بتزود الضعف. فانتي طبعا لما تعملي، لو ضعفتي اللحمه فزودي ضعف المكونات. لما انتوا تكونوا اسره كبيره مثلا ومتعوده تجيبي لحمه مثلا، تعملي تعملي مثلا كيلو مفروم، فانتي الاسعار غالية جدا ومبقتش عارفه تعملي ده، نفسك تعمليه بس بتلاقي ان الميزانيه بتخرب. لا زودي الحاجات دي، هاتي نص كيلو وزودي كده، وهتلاقي طعمها حلو جدا وهتتعيلي بجد عليها. بس بالله عليكم بقى ما تنسوش تدعوا لما تجربوها ان شاء الله وتعجبكم. الف هنا على قلوبكم جميعا يا رب مقدما، كل اللي هيجربها او مش هيجربها يعني عامه ربنا يحسن ما بين ايديكم. وكل حاجه تعملوها تكون حلوه جدا وتعجب كل اللي ياكلها من ايديكم. بس يا جماعه ليه التفاعل يعني التفاعل قليل؟ يعني انا بيبقى الفيديو جايب مشاهدات عاليه وكويسه والاقي لايكات قليله. يعني هو الفيديو مش عاجبكم؟ اللايكات دي بتبقى بتعبر عن انه مش عاجبكم. فانا عايزه اعرف يا جماعه الفيديو بجد مش عاجبكم؟ يعني لو عاجبكم يبقى سيبوا لي لايك. ليه بقى بتستخسروا فيا اللايك؟ يعني ده يفرحني وفي نفس الوقت هينجح الفيديو بتاعي. اكيد انتوا مادام بتتفرجوا عليه وعجبكم، اذا عجبكم يعني يبقى اعملوا لايك عشان اعرف ان هو عجبكم بجد. حاجه هتفرحني وهتنجح الفيديو، هيخرج الناس هتشوفوا اكتر من كده. بصوا بقى الكفته بتاعتنا بعد ما دخلت الفرن طلعت جميله ازاي بجد. يا سخنه جدا بحاول اوريها لكم، بس بصوا ايديا تتلسع بجد يعني مش قادره امسكها. بس انا مستعجله اوريها لكم، مستعجله عشان هناكل بقى يعني. فاللي هو ايه، جعانين فمش هقعد بقى اصور وهم بره عمالين خلصي بقى عايزين ناكل. الريحه بقى مجنناهم، فقلت لا لازم اطلع بقى الاكل يعني ايه. وفي الشتا ده الاكل بيبرد بسرعه بصراحه. كنت برضه اوريكم كده الشكل النهائي الاكل مع بعض وكده. كنت عامله جنبها مكرونه بالصلصه وبطاطس مسلوقه ومتحمره. ممكن تاكلوها بقى انتوا مع طحينه وعيش مع فراخ مشويه اللي انتوا عايزينه طبعا. ما تنسوش بقى اللايك والمتابعه والاشتراك لو انتوا على قناتي على اليوتيوب بتشوفوا الفيديو. شكرا قوي.